الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب والمجيب والواسع الحكيم والودود والمجيد والباعث والشهيد الحق والوكيل والقوي والمتين والولي والحميد والمحصي المبدي والمعيد والمحيي المميت الحي والقيوم الواجد والماجد والواحد والأحد والصمد القادر والمقتدر والمقدم والمؤخر الأول والآخر الظاهر والباطن والوالي المتعالي البر والتواب المعتقم والعفو والرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط والجامع والغني والمغني المانع والضار النافع والنور والهادي البديع والباقي الوارث والرشيد والصبور